البطل احمد عباس يتفضل مشكورا. كل تحدث عن الشهيد وعن الثورة حسب اختصاصه. الرادود الذي أجاد موفق إن شاء الله، الله يوفقكم، والشعراء، لكن سأختصر عباس بعيدا عن الحزن. عباس زلمة وزلمة كلف. عباس بلحظة طيحته، خاف اكو ما يعرفون، بلحظة طيحته كنت انا واقف قباله وهو واقف من هناك. قلت له: عباس ارجع. قال: لا، انا رجال كبير طاح، خاف يطقونه، خلينا نروح له. عباس بهاي اللحظة من راح على مود ينقذ الرجال الشايب، قال لا يطقوه، طقوه، طاح عباس. شنو من الموقف هذا؟ هذا الموقف ما يسولف لا بقصيدة ولا ما تسولف عنه، قليل هذا. هذا موقف زلم هذا. هلي هلي نيالكم لو منكم المات.